السلام عليكم الاخوه الكرام. ان شاء الله غادي نشوف هاد الجرافسات نحولوه ليزيكواسيون، يعني جرافسات بروغرام لادر. دابا غادي نشوفو بانه عندنا ديفيرجونس اون او و كونفيرجونس اون او. بالنسبه ل او ماشي بحال اي. هنا بالنسبه ل او عندنا ترانزيسيون 1 كتساوي، يعني خص تكون اكتيف اكس 0 فوا اس 1 او اس 2 بار ديزاكتيفي. هنا نفس الحالة ترانزيسيون 2 كتكون اكس 1 اكتيف او بي 1 كذلك. يعني نفس القاعدة ديما كنشوفو لي طاب اللي قبل او اللي كاينة في ترانزيسيون R1. كمل عادة كتعاود هنا. بالنسبة لهنا كما كتلاحظوا هنا عندنا هادي هي هادي، يلا كنبدلو هاد S2 اللي هو هاد S2، يعني فاش كنوطو على S2 كي فوا S1 ديزاكتيفي، يعني هادي تكون ديزاكتيفي. حيت هنا وشنو كيقولنا؟ كيقولنا بانه اون فوا كيكون اس 1 ما كنتظروش بانه حتى يكون اس 2، لا هنا ايطاب، يعني ايطاب وحده اللي كتكون. يعني هنا اون فوا كتكون هادي في ليطا انيسيال كنوطا على اس 2 كدوز لنا ليطاب 4. واخا نبغيو ندوزو لاس 1 ما غاديش يعطينا. هذا هو الفرق ما بين اي و او. يعني في او كتخدم لنا اللين وحده، هادي عاوتاني فاش كنوطا على اس 2 كتخدم لنا اللين هادي. هنا كذلك ليطاب اللي قبل اكتيفي، وفاش كيكون بي 2 اكتيف عاد كتكون ترانزيسيون 6 اكتيف. وهنا هاد ترانزيسيون 8 خص تكون ايطاب 6 اكتيف تكون 1 اكتيف باش كتعطينا ترانزيسيون 8. دابا نمشيو لي زيتاب. لي زيتاب عندنا هنا كما قلنا في الاول بان غادي نخدمو في هاد لادر. هنا سيت روزيت، يعني هادي هنا عندنا اكس 0 7، يعني خدامه، يعني خدامه خص تكون اكس 3 ما خدامش والاكس 6 ما خدامش. عاد روسيت بالنسبه لام 20.20 هاد ام 20.20 هي لينيسياليزاسيون، هاي اللي كتساوي لينيسياليزاسيون بليس ترانزيسيون اللي هي 4 و ترانزيسيون 8. يعني شنو كتعني؟ يعني اون فوا كنوصلوا لهاد الحاله هادي مثلا لي طاب توصلنا لي طاب 3 ترانزيسيون 4 كدوز لنا ليطا انيسيال فاش كيكون خدام في هاد لا لين هادي. فاش عاوتاني فاش كتخدم هاد لا لين هادي يعني هاد ترانزيسيون 8 كتاكتيفا كتمشي ديريكت ليطا انيسيال. هنا بالنسبه لهاد ترانزيسيون باش نرجع شويه لور، ترانزيسيون 7 كتساوي هاد ليطاب مع هاد لو طون. هاد لو طون شنو هنا؟ عندنا تي اكس 5 30 سكوند. انا نفهموها في التراديكسيون ديال الهضر. هنا كتكون ترانزيسيون 1 اكتيف كدوز لنا ليطاب 1. ليطاب 1 شنو كتقولنا؟ كتقولنا اكس 1 هادي تخدم، ولكن حتى اكس 0 خصها تكون ما خداماش، يعني ريانستالاسيون، يعني بحال يعني كتقول لهم بانه هاد اكس 0 كتريانستال، يعني كتكون ا 0، يعني كتكون في ليطا انيسيال ديالها ما خداماش، اللي هي ترانزيسيون 1. يعني هاد ترانزيسيون 1 فاش كتكون خدامه كدوز لنا ليطاب 1 كتخدم، كنوطو على بي 1، يعني الكابتور بي 1 كيكون اكتيف، ترانزيسيون كتكون اكتيف وكدوز لنا ليطاب 2. ليطاب 2 شنو كتقولنا؟ كتقولنا بانها ترانزيسيون اكتيف هادي تعطينا الاكس 2 7 يعني خدامه، و الاكس 1 ما خداماش يعني كتريسيت، يعني رينيسياليزاسيون ترانزيسيون
كتكون خدامة، يعني إكس دو سيت كتخدم، وفي نفس الوقت إكس أن روزيت، يعني كترجع ليطا إنيسيال، يعني كترجع زيرو، مكتبقاش خدامة. ترانزيسيون تروا فاش كتكون أكتيف كتعطينا الإكس تروا خدامة، و إكس دو مكتخدمش، كترجع ميزة زيرو. هنا ترانزيسيون سانك فاش كتكون أكتيف كتعطينا إيطاب كات أكتيف و كديزاكتيفي الإكس زيرو. ترانزيسيون سيس أكتيف كتعطينا الإكس سانك سيت يعني خدامة، و الإكس كات روسيت كديزاكتيفا الإكس كات. ندوي دي ترانزيسيون سيس. دابا ترانزيسيون سات كتكون أكتيف كتعطينا الإكس سيس أكتيف و كديزاكتيفا إكس سانك. يعني هذا هو الكراسات ديالنا. غادي نمشيو نشوفو لونغاج الهضر باش نطبقو هاد لي زيكواسيون اللي درناهم ديال سيت و روزيت. هنا غادي نشوفو هاد لونغاج الهضر كما العادة. دابا غادي ندخلو لهاد او بي ان دوبل كليك. اول حاجه غادي نمشيو ندخلو طابل ميمونيك، ندخلو لي زونطري و الصوتي. دابا غادي ندخلو لي زونطري لي صوتي. كما كتلاحظوا الكرافسات على يدينا اليمين غادي نشوفو لي زونطري. عندنا الاس ان اللي هو او 0.0، اس 2 الA 1، عندنا البي بي 1، عندنا بي 2، عندنا ار 1، عندنا في صوتي عندنا دي 1 اللي هو A 0.0، عندي جي 1، عندي لي ترانزيسيون تي ار 1 اللي هي ام 0.0، عندي تي ار 2، تي ار 3، تي ار 4، تي ار 5، TR 6، TR 7 et TR 9، TR 8. وعندنا les actions X0, X1, X2, X3, X4, X5, X6. شي اللي عندنا كنديرو انغيستري، نديرو فيرمي، نديرو البروغرام ديالنا لادر. عندي ترانزيسيون 1 اللي كيقولنا بانه خصنا نديرو اكس 0 مع اس 1 مع اس 2 باش تاكتيفا هاد ترانزيسيون 1. هنا اكس 0 مع اس 1 مع اس 2 غادي تعطينا ترانزيسيون 1. X1 و B1 باش تعطينا ترانزيسيون 2.
ترانزيسيون 3 عندنا x2 r1 x2 r1 باش تعطينا ترانزيسيون 3. ترانزيسيون 4 كذلك عندي ترانزيسيون 4 عندك x 3 مع a1 باش كتعطيني ترانزيسيون 4. عندي ترانزيسيون 5 اللي هي بحال ترانزيسيون 1 عندي x 0 وعندي s 2 وعندي s 1 هادي تعطيني ترانزيسيون 5. ترانزيسيون 6 عندي x 4 و b 2 هنا x 4 b 2 باش كتعطيني ترانزيسيون 6. نمشيو دابا ترانزيسيون 7 عندي x 5 مع طومبيراتور غادي نديرو كنمشيو طومبوريزاتور ها هو هذا باش يبان لكم هنا كنختارو اس سيفرس وهنا هادي خدمنا ترانزيسيون 7. هنا عندنا x 5 نديرو لي تي تي 1 يعني هنا اللي كنديرو اس 5 تي دياز نديرو حنا 30 سكوند اونطري. وهنا كنجيو باش هاد ار هي الروزيت، يعني اين فوا تاكتيفا اكس 5 كيبدا الطومبوريزاتور خدام، كي اكتيفي لنا هاد ترانزيستور 30 سكوند، وباش كتسالي 30 سكوند خصو يديزاكتيفي هاد الترانزيسيون 7 هي اللي غادي نحطو هنا تي ار 7. نتمنى انكم تكون مفهومه، يعني فاش الا ما درناش هاد تي ار 7 وخليناها خاويه غادي تبقى الترانزيسيون ديما خدامه واخا تساليها 30 سكوند. ماشي داكشي باش كنديرو هاد ار، كنديرو هاد ار كنزيدو تي ار 7. هنا ترانزيسيون 8 اللي عندنا اكس 6 وعندي لا 1 باش كتعطيني ترانزيسيون 8. في لي سيتاب غادي نشوفو اكس 0 ليطاب انيسيال اش غادي نديرو فيها. هنا عندنا لينيسياليزاسيون، عندي ترانزيسيون 4 اي ترانزيسيون 8. البليس يعني شنو هي؟ يعني كتعندنا بليس هي باراليل. غادي نزيدو نشوفو هنا نديرو هادي باش تبان لنا
ناخدو لي زوبيراسيون. هنا قلنا لينيسياليزاسيون اللي هي ام 20.0. من بعد غادي نشوفو نكريو هاد ام 20.0 في الاوبيسون. من بعد هنا عندي ترانزيسيون 4. ها هي هادي ترانزيسيون 4. من بعد عندي ترانزيسيون 8. هنا عندي اكس كتكون اكس 0 كتكون خدامه في السيت. اش كنديرو؟ ها هي دي اس، كما كتلاحظوا باش يبان لكم مزيان. ها هي دي اس، غادي نجيو غادي نديرو هنا اكس 0 هادي تكون خدامه. هنا غادي تكون روزيت بالنسبه ل اكس 3. ها هي هادي اكس 3. يعني اين فوا تخدم هاد اكس 0 غادي ديزاكتيفا 3 ولا غادي ديزاكتيفا الاس باردون الاكس 6، يعني ليطاب 6. من بعد اكس 3 نمشيو لاكس 6. اكس 6 من بعد هاد الام 20.0 سالينا دابا هاد الاكس 0. دابا غادي ندوزو ليطاب 1. ليطاب 1 عندي ترانزيسيون 1 اللي كتعطيني باش تاكتيفا الاكس 1 يعني 7. و كديزاكتيفا اكس 0. نمشيو ليطاب 2. عندي ترانزيسيون 2 اللي كتعطيني تخدم ليا الاكس 2 كديزاكتيفا اكس 1. نمشيو دابا ترانزيسيون 3 اللي كتعطيني اكس 3 خدامه. كديزاكتيفي ليا الاكس 2. ترانزيسيون 5
كتعطيني خدم ليا اكس كات ديزاكتيفا اكس زيرو. يعني ديما تردو البال ان اكس كات كتخدم و هاد ليطاب انيسيال ديزاكتيفا. ديما اللي قبل منها خصك ديزاكتيفا و تاكتيفا هاد الكات هادي. ترانزيسيون 6 X 5 activant X 4. Maintenant, transition 7. Activant X6 désactivant X5. دابا غادي نمشيو لي زاكسيون. عندي فوقاش كيخدم لنا جي ان فاش كتكون اكس ان اكتيف. هنا اكس ان اكتيف كتخدم لنا جي ان. و اكس 3 اكتيف اكس 3 اكتيف كتخدم لنا تي ان. هنا اكس 4 اكتيف كتخدم لنا تي ان. هنا اكس 6 اكتيف كتخدم لنا جي ان. من بعد كنديرو اونجستري. هنا كما كتلاحظوا الى جينا نشوفو بالنسبه لهاد الكرافسات لي زيكواسيون ديالو مخالفين على هاد لي زيكواسيون ديال سيت روزيت. ناخدو غير اكزومبل، ناخدو هذا في لي طاب 2 باش ما تلفوش. شنو كيقولنا هنا؟ كيقولنا ترانزيسيون 2 هي هادي اللي قبل فاش كتاكتيفا كتخدم لنا اكس 2 و كتديزاكتيفا هاد اللي قبل منها هاد ليطاب 1. هنا شنو كيقولنا اكس 2 يعني فاش كتكون اكتيف ترانزيسيون 1 وخصها تكون هادي ديزاكتيفي و المانتيان ديال اكس 2. يعني هاد ليكواسيون طويله على هادي. داكشي باش كتكون مبسطه هنا بهاد سيت روزيت كتكون سهله على هاد ليكواسيون هادي باش تعرفوا الفرق. يعني هما راه خدامين يعني نفسهم راه كيخدموا، ولكن فاش كتبسط الامور بهاد سيت روزيت مكيكونش لي زيرور بزاف. يعني ايكواسيون بسيطه وهنا حتى راه بجوجهم خدامين. هنا باش نوريكم الفرق ما بين هاد لي زيكواسيون ديال سيت روزيت
وهاد ليكواسيون سي سامبل. من بعد مسالينا هاد لي زيكواسيون غادي ندوزو نكرييو بلوك اورغانيزاسيون اللي هي او بي. غادي نكتبو هنا 100. دوبل كليك باش نفتحوها. هنا غادي نديرو هذيك ام 20.0 اللي هي فيرمي، وهنا 7 ام 20.0 ام 20.0 نديرو انجستري. دابا غادي نديرو سيمولاسيون. هنا كنديرو شارجي. نديرو ران كما كتلاحظوا اكس 0 ايطاب انيسيال هي هذه. دابا غادي نشوفو هايدي اس 7 ديال اكس 0. اين فوا كنكليكيو على اس 1 كتاكتيفا ترانزيسيون 1. فاش كتاكتيفا ترانزيسيون 1 كتعطينا ايطاب 1 اكتيفي. هاهي اكس 1 اكتيف. غادي ندوزو ل بي 1. كما كتلاحظوا راه كتاكتيفا اوتوماتيكمون. يعني ان فوا كندير بي 1 ترانزيسيون كتكون اكتيف كدوز دغيا ليطاب 2 و الار 1 وعندنا الA 1 كما كتلاحظوا اكس 0. يعني ان فوا كيكون الA 1 كيدوز للايطاب انيسيال. دابا غادي نشوفو الاس 2. ها هو عطاني دي 1 يعني الشادو غادي نغوط، والاكس 4 اكتيف. هنا نديرو اس 1 شي مكيعطيناش. هذا هو الفرق ما بين او و اي. او كتخدم لنا لين وحده. من بعد دي 2 كتعطينا اكس 5 اكتيف اللي ما فيها والو. من بعد هادي كتخدم، يعني التمبوريزاتور كيخدم 30 سكوند. ها هو هذا كما كتلاحظوا كيخدم. اين فوا كيوصل 30 سكوند كما كتلاحظوا ها هو داز الاكس 6. يعني كمل هاديك 30 سكوند ديزاكتيفا هاد ميز ا 0 ديزاكتيفا ترانزيسيون 7. مشات لنا الاكس 6 اللي هي الشاريو غادي لكوش. فهي دي جي 1. اون فوا كنوطاو على ا 1 كيدوز لنا ليطاب انيسيال. هذا هو يعني فاش كتكون البروغرام لادر بالسيت روزيت. كنتمنوا انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا، والسلام عليكم.
ورحمة الله تعالى وبركاته.